مون بيبي عزيز وغالي. عزيز وغالي، نصائح موجهة لأطفالنا مع الدكتور المنير. مون بيبي عزيز وغالي، نصائح موجهة لأطفالنا مع الدكتور المنير. مون بيبي عزيز وغالي. عزيز وغالي. أهلا وسهلا عسلامة، مرحبا بكم في مون بيبي عزيز وغالي. تحية كبيرة للجميع. أهلا وسهلا دكتور، مرحبا. صباح الخير نادية، صباح الخير للناس معطينا الكل على أحلى إذاعة على الأكسجين فام. مرحبا مرحبا. دونك دكتور نرحبوا بيك اليوم، وبرشا امهات كلمونا صباح يتسائلوا باش يكون حاضر الدكتور. قلنا لهم اي دكتور حاضر معنا. قالوا لنا وطلبوا منا بكل لطف انه نرجعوا لالتهاب القصيبات، البرونكيوليت عند الاطفال، عند الرضع. فما ارتفاع في نسبه الاطفال المرضى، واغلبيه الامهات ما يعرفوش كيفاش يعتنيوا بصغارهم اللي معناتها عندهم التهاب القصيبات، اللي هو مرض حكينا عليه قبل، فيروسي ناجم عن التهاب في القصيبات الهوائية. دونك وينتشر في فصل الشتاء، وتوا أغلبية المستشفيات معبية معناتها أقسام الأطفال بالمرضى. دكتور هو مش كان القصيبات، احنا مش نركزوا برشا على القصيبات، ولكن فما امراض اخرى اللي فيها برشا كحه حاده. اليوم باش نحكيو عليها صحيح. وان شاء الله المره الجايه نحكيو على الكحه المستديمه والمزمنه. اول حاجه الكحه راهو عمل دفاعي للبدن باش يهدف للتنظيف هيك الطرق التنفسيه من هيك المواد المتراكمه كما المخاط ولا الاجسام الغريبه. دونك هاو من الاول نقول لهم ما تعطيوش دواء من راسكم ضد الكحه. الكحه ما نعطيوها حتى دواء نتاع كحه قبل عامين على خاطر الضر الصغير. نحاولوا نخرجوا هكا البلغم ونحاولوا نخرجوا الاجسام الغريبه. والزاد حاجه ثانيه، دونك ما نعطيوش ضد الكحه وما نعطيوش مضادات حيويه، على خاطر في اكثر من 90% الحاله هي فيروسيه. دونك فيروسيه، وخصوصا هكا الفيروس المخلوي اللي هو موجود بكثره البارح. دونك لهنا زوج حاجات ما نعملوهاش. هنا باش نعرفوا الكحه هو عرض راهو هي ردة فعل كما قلنا باش تنحي كل ما هو في الطرق التنفسيه. دونك باش نشخصوا اول حاجه نسالوا العائله الكحه شايحه من وقتاش، فيها بلغم ما فيهاش بلغم، واذا كان فما بلغم هل هو شفاف ولا فيه لون اصفر مقيح، الاوقات نتاعها في الليل في النهار، فمشي اعراض مصاحبه. وهذه الاساس اذا فما سخانه ولا خشم يجري ولا خصوصا صعوبه في التنفس، وهذه من الاعراض اللي باش نشوفوها في التهاب القصيبات الهوائيه. فمشي عوامل مهيجه، فمشي شكون يتكيف، فمشي في المحيط، فمشي غبره، فمشي حيوانات في المحيط، هذوما اساسيين. التغذيه زاد عندها دورها. الصغيرات اللي يرضوا امهم خصوصا الصغيرات قبل العامين راهم عندهم اقل مشاكل في الكحه وفي التهابات القصيبات الهوائيه، هذوما اساسيين. دونك هنا كي ناخذوا غذاء طبيعي وبعدين كي يكبر نعطيوه تغذيه صحيه ومتوازنه، نقويو المناعه نتاع الصغير نتاعنا. الصغير هذا زاد نحكي من الوقايه ما نقبلوهش ما نقربولوش، خصوصا في الفترات هذه نتاع الشتاء وين تكثر العدوى. وماذا بينا نبعد قدر المستطاع على التجمعات خصوصا المحاضن وغيره. دونك الوقايه النظافه اساسيه، غسل اليدين ووضع الكمامه اذا كان اي واحد مستبرد شويه، هذوما اساسيين. ونكملوا الفحص سرير نشوف فمشي زروقيه، فمشي صعوبه في التنفس، اي حاجه اللي تخلينا نشخصوا شنو هو المرض. نعملوا زاد صور شعاعيه في بعض الاحيان. هنا كما قلنا باش نبداو نركزوا على التهابات القصيبات الهوائيه اللي هي تكثر تو في فصل الشتاء، ومع الاسف الحاله في ازدياد وفي ارتفاع، والمستشفيات نتاعنا ما عندهاش الاسره ولا التجهيزات الكافيه
وحتى الاشخاص اللي يجموا يتلاو بهم، على خاطر الحاله كثرت برشا في كل المستشفيات نتاع الجمهوري. دونك الحاله هذه تتسبب فيها كما قلنا فيروسات من الفيروس الخلوي اللي قلنا عليه الفيروس عند الرضع، خصوصا اللي عند اقل من عامين اللي هي خطيره وخطيره. دونك ما نستناوش تتعقد الامور، ماذا بينا دوما صغير يتعرض للعدوى ردوا بالنا. هنا اذا خشمه بدا يجري ولا فما كحه شايحه وبعد تنجم تولي بالبلغم مرة، وتنجم ترتفع الحراره وتكبر زاده او تطلع، وينجم زاده الزر نتاعو لا سمح الله اذا كان البلغم قعد وما داويناش على بكري تولي مضاعفات، يولي صدره يخشخش يزفر، الصغير يتنفس بصعوبه، عنده برشا زروقيه ساعات حتى حول الفم ولا حتى في يديه، ويرفض الرضاعه خاطر ما ينجمش يتنفس. دونك يرفض اذا كان صغير تبدا يرفض الرضاعه، رد بالك على خاطر اذا كان في ضر الرضاعه وساعات تولي عنده ردان ولا كرش وتجريد صاحب ينجم يوصل لا سمح الله للشيح. هذاك علاش هذه حالات خطيره وخطيره جدا، نتطلب الاتصال بسرعه بالطبيب باش هكاك تتحسن الحاله، باش يعمل الصور الشعاعيه والعلاج نتاعو اللي هو اكثر الحالات ساعات خصوصا كتنظيف الانف وغسله بالكدا، وخصوصا نحاولوا نخرجوا البلغم، ونأكد كما أكدت من الأول على الوقاية أساسية باش نتجنبوا هيك العدوى، ونأكد برشا على الرضاعة الطبيعية. راهي تمنعنا راهو الرضاعة الاصطناعية تجيب لنا برشا جراثيم كي يحط هيك السوسات ولا البيبرون هذاك في فمه. دونك وخصوصا ما نرضواش بالرافده. هذه اللي بالنسبه للالتهاب القصيبات الهوائيه، ولكن فما اسباب اخرى زاد حتى ولا حاجات اخرى نشوفوها هيك الرينوفارنجيت التهاب الانف والحنجره تكثر تو عند الصغيرات، وتنجم تكون هي البدايه نتاع التهاب القصيبات الهوائيه. خصوصا فما زاد كلهم فيروسات، خصوصا الرضع اللي ما عندهمش برشا مناعه وعايشين على الحليب الاصطناعي تكثر عندهم كيف الصغير يكح، خشمه يجري انسداد ساعات في الانف ويعطس السخانه. نأكد ديما على رفض الرضاعه ولا الرداد، ردوا بالنا. دونك بسرعه نعالجوه خاطر تنجم تصير تعقدات كما التهابات القصيبات الهوائيه، ولكن زاده نجم تصير التهابات الاذن الوسطى ولا البحشيشه نتاعو زاده، وزاده يجم يوصل للجفاف. ما ننساوش التهاب البحشيشه عند الصغيرات اللي اكبر شويه من 6 اشهر 6 سنوات، هنا ديما الحاله تجي في الشتاء بعد زكام ولا مستبرد شويه الصيف، مع في الليل تجي الكحه خصوصا مع نص الليل يقوم الصغير يكح، يقوم يقعد قاعد على طرف الفرش نتاعو ويكح ويلوج على هواء. الكحه شايحه قويه برشا تقولش عليها النباح، ومعها بحه في الصوت نتاعو، هيك علاش نسميوها ساعات السعال المبحوح ولا التهاب البحشيشه. صعوبه في التنفس والبلع زاد كيف وما ينجمش حتى يتكلم في حالات، وتولي فما زرقاء حول الفم نتاعو وتنجم ترتفع سخانه وزاده يولي عنده خلال الشهيق باش نسمع كالتصفير. دونك هذه حاله زاده خطيره، وردوا بالنا زاده نصايح اذا كان صغير قاعد ما نخليوهاش ما نرقدوهاش بالكل، وما نعطيوه حتى دواء، وما نحاولوش نبرشوا في فمه. هنا على جناح السرعه يلزموا يمشي للطبيب نتاعو في اقرب وقت. القريب زاده راهي راجعت عند الكبار وعند الصغار وتعدي برشا. وبصفه عامه اذا كان واحد مرض في العائله يجم يعدي للعائله كامله. دونك هنا نردوا بالنا في الحالات هذه على خاطر منتشر توا خصوصا في المجموعات في المحاضن في المدارس. دونك نبعدوا على التجمع. بصفه عامه الحضانه تدوم نهار نهارين وتظهر الاعراض واضح زادت بشكل مفاجئ، كحه شايحه، خشمه يجري، الاحتقان، السخانه اللي توصل 39 والكحه شايحه كما قلنا.
ويبدا صغير تعب مرهق، يحب يرقد، عنده الام في كل الاعضاء، حتى في المفاصل في العضلات، مدقدق كما نقولوا احنا، وساعات عنده تقيؤ واسهال. دونك نردوا بالنا، وهكا الصغيرات اللي عندهم امراض مزمنه او غير ننصحوهم بالتلقيح. تنجم تكون، قلنا حكينا على التهابات القصيبات، ولكن تصير زاده التهاب الحاد القصبات الهوائيه عند الصغيرات اللي اكبر، اللي برونشيت. ينجم زاده يعمل ديبنوموني، يصير اللي اكبر شويه زاده التهاب الحاد للنسيج الرئوي. هيك البنوموني نردوا بان زاده التشخيص يلزم على بكري، خاطر ينجم يكون كحه مع وجيعه في الصدر، وهنا لازم التشخيص بالصور الشعاعيه. نحب نكمل بحاجه موجوده عند صغيراتنا، وخصوصا كي ناكلوا شويه كاكاويه هكا في العائله ولا كذا، ينجم يصير جسم غريب ولا لعبه صغيره تتعدى يبلعها صغير وتنجم تجي بعد الكحه. هذه ديما نردوا بالنا منها. كحه فجئيه، سعال يكح كحه شايحه، وخصوصا صعوبه في التنفس. هنا نردوا بالنا ديما الوقايه، وبالصور الشعاعيه نعملوا صور اثناء الشهيق واثناء الزفير باش نلقاو الحاله هذه. وساعات نتعاونوا بهذا المنظار باش نشوفوا القصبات الهوائيه زادة، وهكاك نتجنبوا عديد المضاعفات. هذوما بعض الامراض اللي هما تكثر توا في فصل الشتاء وتتسبب في كحه شائحه وكحه حاده، ماذا بينا نتوقعوها. وان شاء الله بالوقايه، خصوصا اللقاحات ما ننساوهمش، النظافه، نظافه اليدين، الكمامه في بعض الاحيان. نحاولوا نقوي المناعه نتاع الصغير بالرضاعه الطبيعيه، ديما ناكد عليها، والكبار بالرضاعه بتغذيه متوازنه وفي اوقات زاده منظمه. النوم الكافي، الماء الكافي، وزاده كيف الكبار الصغيرات يعملوا زاده شويه رياضه اللي هي تزيد تقوي المناعه. وهذا هو اللي نتمناه باش يكونوا صغيراتنا ديما لاباس. شكرا لك دكتورنا المنير، يعطيك الصحة على مدنا بكل هذه النصائح والمعلومات. تحية كبيرة للجميع. بعد